مساء الخير عليكم يا جماعة. مساء الخير. ده تاني فيديو ليا، ورب يوصلكم. موضوع حلو قوي قوي هيعجبكم، بس كلنا والنبي يعني نضحك بصوت عالي عشان انا اسمع. انا عايزه اسمعكم وانتوا بتضحكوا. دلوقتي احنا بنسمع عن عمليات التجميل، اللي هو البوتوكس والفيلر والنحت، تكبير الشفايف، تصغير المناخير، مش عارفة، تكبير الصدر، تكبير المؤخرة والى آخره. عمليات التجميل شغالة زي الطلق. ودلوقتي الستات سبحان الله يعني بتحاوش تعمل جمعيات وبتستثمر وبتبيع اونلاين عشان تعمل عمليات تجميل. وعندنا بروفيسور مشهور جدا جدا، انا هشير له الفيديو، اللي هو البروفيسور حسام. شغال عمال يوضب في المناخير، والستات مبسوطة قوي، وبيقولوا من جميع الدول العربية. اللي يعرف دكتور حسام او بروفيسور حسام يشير له الفيديو. انا عايزة اقول حاجة، يعني النهاردة عمليات التجميل اللي هو عمال يعملها للمناخير شاف لنا حل للمشكلة الأزلية اللي هو التشخير أثناء النوم. أنا عندي شكاوي كتير من زوجاتهم بيشخروا وهم نايمين، وعندي نفس القصة من زوجات أزواجهم بيشخروا وهم نايمين. في بيعملوا موسيقى كلاسيك، وفي بيعملوا جاز، وفي بيعملوا سبحان الله يعني جميع أنواع اللي هو التواشيح والديني. استغفر الله العظيم، يعني ربنا يسامحني، يعني في على جميع الألوان. تمام. أنا عايزة أعرف ليه الدكتور حسام ما شافش حل للتشخير أثناء النوم؟ تمام. ده موضوع صعب جدا. حصلت معايا مشكلة، 2 اشتكوا من موضوع انا بشخر وانا نايم. لا ده انت بتشخر، لا انت بتشخر اعلى، ده انت مش عارفة ايه. وكان ليا الشرف ان انا اكون في حل المشكلة، فشرت على حد من افراد الاسرة ان يشغل التسجيل وهم نايمين بتاع التليفون من غير ما يحسوا. وطبعا دي فضايح يعني، بس عشان تعرفوا ان انا بتكلم كله من الواقع ومن تجارب الواقع. وفعلا قسما بربي طلع احلى موسيقى عزف منفرد للكمان والعود وكل الحاجات الجميلة من الست. تمام. وطلع الراجل مفيش، يعني لما رقبته تتعوج شوية ممكن يعني، لكن هي عزف متواصل يعني مفيش ريست. فأنا عايزة أشوف حل يا جماعة الموضوع التشخير ده. دكتور حسام لو سمحت حاول تشوف حل، وانت عمال تنخرب في ستات، في المناخير بتاعت الستات دي كل شوية، بتقول انت متخصص في المناخير، انت بقالك 30 سنة شغال في المناخير. شوف لي حل، شوف لي حل، لان برضو في رجالة اكيد مزعجة. بدليل ان انا حاطه صورة اهي، واحدة بتبص لجوزها ولفه راسها بالبطانية. فانا مش هظلم الستات كلهم، اكيد في رجالة برضو. الرجالة ليها ام كرش وكرشها طالع لحد تمام مناخيرها، اكيد بتكتم على مناخيرها وبتشخر. فلو سمحتوا كلموا الدكتور حسام، شوفوا لي اي دكتور تجميل، شوفوا لي انتوا حل للتشخير. انا عندي مشاكل كتيرة جدا جدا بتجيلي. انا حبيت اضحكوا قبل ما تناموا وتفكروا في مواضيع ماما امال على موضوع التشخير والناس نايمة ده، لان بصراحة يعني موضوع بيكسف. يعني انا دلوقتي هقول لكم حاجة، هو ممكن الواحدة تختبر الواحدة قبل ما تتجوز؟ يعني هو في بنات بيشخروا ولا كلهم؟ طب ما احنا نسأل، في بنات قبل الجواز بيشخروا وفي شباب قبل الجواز بيشخروا. طب ممكن مع قسيمة الجواز والكشف الطبي نعمل اختبار للتشخير للي هم هيتجوزوا؟ يعني شوفوا الاقتراح ده هيعجبكم ولا ايه؟ لان كده مش معقول. انا عندي مشاكل كتيرة بالموضوع ده. وبعدين بقى لما بيكونوا زعلانين مع بعض بقى ويعايروا بعض، يا نهار ابيض، يا نهار ابيض، يعني كأن كل واحد ماسك للتاني زلة. فإن كان الموضوع عجبكم اكتبوا تعليقات عليه ونفتح حوار، ويمكن حد عنده حل. يعني في حاجة بتتحط في المناخير، في أكلة، في أي أغنية، في أي حاجة ممكن تخلي التشخير ده يخف شوية. تمام. بحبكم بحبكم بحبكم.